السلام عليكم اخواتي. اليوم غادي نقدم لكم هذه الوصفه اللي هي مفيده جدا جدا وفعاله بالنسبه للبرد والزكام والستر الا كان عامر ديال الدراري الصغار كيبدا يخوى. كنحتاجوا ليها الثومه، تقريبا واحد رابعه ديال نص رابعه ديال الثومه، مع 2 كيسان ديال الزيت بحال ما هذا القياس هذا. كنديروها في قرعه وكنخليها واحد المده ديال اسبوعين حتى 3 عاد كنبداو نستعملوها ملي كيطلق الثومه المفعول ديالها في الزيت. الوصفه هذه صراحه مجربه، هي المفعول ديالها بحال شكل مضاد حيوي او الانتيبيوتيك اللي كيتباع في الصيدليات. هو مضاد حيوي طبيعي كيفيد بزاف ديال الحوايج، منها الزكام والصدر ديال الوليدات ملي كيكونوا صغار كيكون عامر. صراحه مجربه. و كنديروا الثومه ديالنا في قريعه بحال ما هكايا، كنكبوا عليها الزويته، زيت العود. صراحه انا غنزيد كاس اخر. بهذا الشكل هذا. كنخليوها في واحد القاروره ولا في واحد القرعه اللي كتكون محكمه الاغلاق لمده تقريبا اسبوعين 3. كنبداو نستعملوها. بالنسبه للثومه اللي كتكون في الزيت، من بعد ما كتطلق المواد ديالها كان يمكن لينا نحيدوها مثلا نديروها في الاكل ديالنا وسميتو، كتبقى الزويته فيها المنافع ديال الثومه كامله. بالنسبه للزيت يمكن لها تبقى من 3 شهور حتى العام لانها ما كتفسدش. نصيحه ان هذا الزيت دائما تكون في الدار لانها كتقوي المناعه وكتقتل الجراثيم والميكروبات وكتفيد بزاف في نزلات البرد والكحه ديال الدراري الصغار. الا عجبتكم هذه الوصفه هذه وفادتكم ولقيتوا فيها المنفعه، تشاركوا معي في القناه ديالي وشاركوا بالاعجاب باش نقدر نوصل لكم وصفات اخرى ان شاء الله.